مرحبا وكيف الحال؟ إذا أنت بتعاني من اضطراب في القولون، نفخة وغازات، إمساك مزمن وآلام عم تزداد في أمعائك مع الزمن، فقد تكون هذه الحلقة المثلى إلك. إذا أنت من الناس اللي صار عندك احتقان في الجيوب ما عماله بروح مهما أخذت مضادات حيوية وأدوية على الفاضي، بالعكس مع الوقت عم بتزيد. وإذا أنت سيدة وعندك التهابات فطرية في عنق الرحم أزعجتك وصارت الموضوع بينك وبين زوجك عم بصير سيء بسبب هذه الإفرازات اللي أنت مزعوجة منها، فهذه الحلقة أكيد إلك. إذا أنت عمالك بتفرش أسنانك ودائما بتشوف الطبقة البيضاء اللي في لسانك عم تزداد ومع الوقت بتزداد أكثر وأكثر ورائحة الفم كريهة صباحا، فهذه الحلقة أكيد إلك. في حلقتنا اليوم رح نحكي عن الالتهابات الفطرية، حنحكي عن الكنديدا، حنحكي عن كل ما يتعلق فيها، حنحكي عن الأسباب اللي خلتك بتحضر الحلقة اليوم وعمالك بتعاني من هذا المرض اللي غالبا إذا أنت ما عملت التطبيقات اللي حنحكيها اليوم حيصير مزمن وحيأذيك. حنحكي عن إيش الأعراض، كيف تعرف إنه عندك كنديدا وإيش الأماكن اللي بيصيبها. حنحكي بكل بساطة عن العلاج والطريقة والبروتوكول الثماني اللي ممكن من خلاله تعالجها إلى الأبد. حنحكي بكل بساطة عن نجاوب على بعض الأسئلة اللي أنتم بتسألوني إياها. هل ممكن إنه تنشف الكنديدا إلى الأبد ولا هي مزمنة؟ هل ممكن ترجع مع الوقت ولا لا؟ حنحكي بكل بساطة إنه هل هذه الكنديدا قديش فترة زمنية حتى أنت تتخلص منها؟ ومتى ممكن تصير خطيرة على حياتك؟ كل هذا وأكثر حنجاوبه في حلقتنا لليوم. لكن في البداية اكتب لي بالتعليقات، هل أنت من الناس اللي بتعاني من الكنديدا لسنوات وسنوات؟ وهل فشلت كل العلاجات والمضادات الفطرية المؤذية جدا للإنسان والكلى والكبد على حد سواء بينها تعالجك من الكنديدا والجسم اللي بيخسر هو أنت؟ شاركنا تجربتك، لعل وعسى يستفيد أحد اللي بيقرأوا التعليقات من تجربتك. ببداية حلقتنا اليوم أكيد لا تنسى تجيب فنجان ورقة، فنجان قهوة وورقة وقلم، خلينا نحكي في كل التفاصيل. الفطريات هي كائنات أكثر تطوراً من البكتيريا، خلاياها بتشبه بشكل كبير خلايا الإنسان أو الثدييات بشكل عام. بتستوطن أي مكان بيكون رطب وفيه مغذيات تقدر تاخد أكلها وطاقتها منه. بكل بساطة بناكلها اللي هي زي الفطر أو بتتلف أكلنا زي الخمير العفن اللي بيطلع على الخبز. بتستوطن داخل جسم الإنسان بطريقة طبيعية، موجودة في الفم، موجودة على الجلد، موجودة في الأمعاء والقولون، موجودة في عنق الرحم عند السيدات، وموجودة في كل مكان ممكن يكون فيه رطوبة، لكن ما بيكونوا عادة موجودين داخل الأعضاء ولا داخل الدورة الدموية. لكن إذا ضعفت مناعة الإنسان وكان حريص بحميته الغذائية وبنمط حياته الغذائي إنه يأذي نفسه، فهذه الفطريات بتنتهز الفرصة حتى تساعده بذلك، وبصير في عنا اوفر جروث للفطريات. وعادة الناس بيروحوا براجعوا الأطباء وببلشوا ياخذوا مضادات الفطريات، ولأنه خلايا الفطريات قريبة جدا من خلايا الإنسان، فدائما أدوية الفطريات بتأذي اللي بياخذها وبتعمل له غثيان وبتعمل له مشاكل في الكلى والكبد إذا ضلوا ياخذها باستمرار. أما إذا بنتكلم عن أعراض الكنديدا فأعراضها متعددة، بدايتها انك دائما جوعان وبتشتهي الحلويات والسكريات، وهذا طبيعي لانه اذا الكنديدا انتشرت في جسمك فهي اكيد موجودة بكميات كبيرة في قولونك وامعائك. كل ما انت بتاكل هي بتعيش وبتتكاثر، وانت بيزيد جوعك على جوعك جوع وعذاب. النقطة الثانية اللي بتصير انه بيصير في مشاكل في الجهاز الهضمي، بيصير في مشاكل في الامعاء والقولون، نفخة مستمرة ما بتروح، غازات كريهة، بالإضافة إلى آلام ومغص حاد، ممكن يصير عندك إمساك أو إسهال. لا تنسى أنه بصير في تقرحات وبصير في كرونز ديزيز، وممكن يصير عندك ارتجاع في الأمعاء واللي بيعرضك للمزيد من المشاكل إذا دخلنا في الأمراض المناعية. النقطة الثالثة أنه بصير في عندك تعب وإرهاق. كيف؟ ليش؟ لأنه بكل بساطة هاي الفطريات عمالها بتاخد من راس الكوم، بتاخد أكلك، فبصير عندك نقص عادة في الفيتامين بي 6 في الأحماض الدهنية، بالإضافة للمغنيسيوم. بيزداد عندك الشد العضلي بسبب نقص المغنيسيوم وضربات القلب ويرتفع ضغطك. الفيتامين بي 6 بصير في مشاكل مع جلدك، فبصير في تشققات بتصير على مناطق الفم من الجوانب في أسفل كعب القدم، وهي بتصير مناطق مناسبة تتكاثر فيها الفطريات كمان. أما النقطة اللي بعدها بصير في فطريات بتتجاوز الموضوع وبتصير تسكن على اللسان وداخل الفم. ما جربت تفرش اسنانك بعدين تفرش لسانك عشان تشيل هذه الفطريات اللي بطلت كائنات دقيقة عايشة على اللسان، صارت تغرز حالها في اللسان، عشان هيك مهما تفركها ما بتروح.
لكن أكثر ناس بيعانوا منها السيدات، فثلاثة من أصل أربعة بتعاني من الفطريات في منطقة عنق الرحم أو عانت من الالتهاب في الماضي. نصهم بتتكرر باستمرار عندهم وبيفشلوا أساسا في العلاج أو حتى الشفاء. بكل بساطة بتلاقي في عندك حكة لا توصف، مزعجة جدا في المناطق التناسلية، بالإضافة لآلام عند الجماع، إفرازات مهبلية بيضاء لزجة لا رائحة لها. والمشكلة إنه بتتطور وبتنتقل هاي الفطريات تروح لوين؟ للمثانة، وبتصير عندك مشاكل في التهابات فطرية في المناطق البولية والتناسلية مع بعض. من الضروري انك تروحي لطبيبك في هيك حالة حتى تتخلصي منها من خلال المضادات الفطرية، لكن اكيد مع تغييرات رئيسية في التغذية. بالاضافة للناس اللي بيعانوا من الجيوب باستمرار، اذا انت ما عم بتروح عندك الجيوب مهما اخذت مضادات حيوية، ف 96% من هذه المشاكل بتكون فطرية وما بتحلها الا التغذية مع العلاج. الشغلة الأخيرة إنه ممكن يكون في عندك مشاكل في الجلد ويصير في عندك بقع واحمرار في الجلد بسبب التكاثرات الفطرية في الجلد أو حتى في الأظافر. وأخيرا ممكن تنتقل لداخل العظم والمفاصل وتصير عندك آلام لا توصف، خصوصا اللي بيعملوا زراعة للمفاصل وقتها بيعملوا انتفاخات بيفقدوا القدرة على الحركة من كثرة هذه الآلام. أما إذا بدنا نتحدث عن الأسباب الحقيقية وراء إصابتك اليوم بكثرة النمو الفطري عندك في جسمك وانتشاره في كل مكان، بكل بساطة هو ضعف جهاز المناعة عندك. إذا أنت من الناس المبتسم وأنت بتاكل حلويات ودائما بتاكل كل أنواع الحلويات، مدمن على السكريات والخبز والعسل والفواكه باستمرار، ما بتوقف طول اليوم، 3 وجبات 3 سناكات، هذا هو السبب الحقيقي. لأنه أساسا عندك ممكن يكون عندك سكري، فالمصابين بالسكري بيكون عندهم نفس المشاكل. اللي بياخدوا المضادات الحيوية بكثرة بس عندهم لخبطة في البكتيريا النافعة عندهم في الجسم، هدول الأشخاص عرضة بأنهم يصابوا بالفطريات. إذا أنت بتاخدي حبوب منع حمل فهذا هو السبب. إذا أنت حامل إصابتك بالفطريات أثناء الحمل سببه حملك. إذا بتاخدي ال HRT الهرمون ريبليسمنت ثيرابي بعد الوصول لعمر الأمل برضه هذا هو السبب. إصابتك وسكنك بمكان مظلم معتم، ما في تهوية كافية، بشكل عام هو منطقة رطبة، أنت بعرضة بالإصابة بالفطريات في المنطقة اللي أنت ساكن فيها. بالإضافة الناس اللي بيكونوا مرضى الكانسر وعم بياخدوا أدوية الكانسر، بالإضافة لقلة النوم وكثرة التوتر والإجهاد، والناس اللي بيحكوا أنا بدي أرفع قاعدية جسمي عشان أعيش بصحة، فهاي كلها من أسباب واللي بتدعم نمو وتكاثر الفطريات عندك في جسمك. وهون وصلنا لأهم جزء من حلقتنا لليوم، إنه كيف تعالج الالتهابات الفطرية والكنديدا نهائيا وإلى الأبد. أول شيء لما تكون عندك الفطريات على اللسان أو على الجلد بطريقة مزعجة، بشكل عام لما بتعمل التوصيات في حلقتنا اليوم بتروح لحالها، ما بتحتاج أدوية، لأنه بكل بساطة سببها تغذية وعلاجها تغذية. لكن إذا وصلت الفطريات للتراكم وصارت تأثر على صحتك وممكن تأذي حياتك، زي فرضا تكون عندك حصر للبول بسبب كثرة الالتهاب الفطري داخل المثانة، ضروري تروح على طبيبك وتاخذ منه العلاج، بالإضافة للي بدنا نحكيه لليوم. أول إشي إنك تدخل مباشرة في حمية الكيتو. الفطريات تتغذى على السكر. الفطريات بكل بساطة هي تعشق السكريات، وهي من أعتى أنواع الطفيليات في الجسم. يعني كل ما يقتل البكتيريا لا يؤثر في معظمه على الفطريات. عشان هيك انت لازم تدخل بحمية الكيتو، تقطع سكر الحليب، تقطع سكر الفواكه وسكر النشا، يعني سكر الجلوكوز الموجود في الخبز والرز. الشغلة الثانية لازم تعمل صيام متقطع. بالصيام المتقطع بترتفع عندك عملية الأبوبتوسيس والإيثوفاجي اللي بتؤدي لقتل الخلايا الدخيلة زي خلايا الفطريات. الشغلة الثانية أثناء الصيام هذا لازم يكون على الأقل من 16 إلى 18 ساعة. ثالثا لازم انك تمنع الجلوتين نهائيا من حميتك. الفطريات اذا استوطنت امعائك وصارت مؤذية لك فهي عبارة عن غرست جوا الامعاء، والامعاء معناته وصلت للطبقة الحساسة للجسم. استهلاكك للجلوتين ما حيعمل الا انه يخلي الجلوتين هذا يوصل للدورة الدموية ويحفز عندك امراض مناعية تزيد على مصيبتك مصيبة إضافية. أما النقطة الرابعة لليوم فهي استهلاك البكتيريا النافعة على شكل حبوب ومكملات من 2 ل 3 في اليوم. البكتيريا النافعة بطبيعتها وجودها في القولون قاتل للفطريات. ليه؟ لأنه لما بتاكل هي الألياف اللي بتاخدها من خضارك بنتج عندك اللي هو البروكسايد هيدروجين. هذا البروكسايد هيدروجين اللي هو H2O2 قاتل جدا للفطريات، مادة سامة جدا وقاتلة للفطريات. وانت اساسا عم تعمل كيتو، يعني مش عم تعطي سكر لهذه الفطريات، فلا في أكل عندها ولا طاقة، وعندها سموم عمالها بتقاتلها وكائنات حية أخرى عمالها بتعتدي عليها.
النقطة الخامسة لليوم بكل بساطة انك تستهلك الزيوت النباتية الصحية غير المهدرجة اكيد، وتحديدا زيت جوز الهند. زيت جوز الهند غني بالاحماض الدهنية اللي بتزيد من حمضية الجسم وبترفع المناعة، غني بالفيتامين اي الطبيعي اللي موجود فيه من ربنا خلقه لانه بنعصر على البارد، بالاضافة انه هو بيساعدك على الشعور بالشبع وبيعطيك طاقة في الوقت اللي انت فيه اوقفت كل السكريات والنشويات. اما النقطة السادسة لليوم انك توقفي حالا ادوية منع الحمل او الاتش ار تي اللي هي الادوية اللي بتاخديها بعد وصولك لسن الامل. هاي الادوية بطبيعتها بتزيد من تنشيط نمو الفطريات عندك في القولون، بالإضافة إلى إيقاف التام للحليب وفورا. الحليب مليان بالمضادات الحيوية اللي بقتل البكتيريا النافعة عندك وبيساعد وبيعطي سكر لتنمو الفطريات الموجودة في أمعائك وقولونك. النقطة السابعة لليوم إنك تنامي كويس أو إنك تنامي كويس وتمارس الرياضة وتقلل التوتر والإجهاد حتى يرتفع جهاز المناعة عندك ويقدر يتغلب على هذه الكائنات اللي معتدية عليك الفطريات. النقطة الأخيرة لليوم اللي هي النقطة الثامنة، استخدام الأعشاب اللي بطبيعتها بتقتل الفطريات. أول القائمة أكيد إنك تستخدم زيت الزعتر. زيت الزعتر بكل بساطة بتجيب من 3 نقاط ل5 نقاط بتحطهم مع معلقتين طعام من زيت جوز الهند، بتشربهم كل صباح، وهدول بشكل عام قاتلين كلاهما للفطريات. النقطة الثانية ممكن تاخد كمان زيت القرنفل اللي برضه بكافئ قدرة زيت الزعتر على قتل بكتيريا. ممكن تحط كمان نقطتين من زيت القرنفل أو تاخد 3 مسامير من القرنفل. أضف إلى ذلك ممكن تستخدم الكركم. الكركم مضاد للالتهابات، بالإضافة إنه الالتهابات الفطرية، بالإضافة إنه بيزيد من قوة ومفعول بعض المضادات الفطرية اللي بتاخدها من الصيدلية. وما بنقدر ننسى الثوم او البصل، انك تدق فرضا الثومه وتاخذها الصباح بعدين تتمضمض. هذه الثومه مليانه في المواد القاتله بطبيعتها للبكتيريا والفطريات، وكذلك البصل او حتى تحديدا البصل الاخضر. اخيرا في هذه المخلطات في عندك الليمون وخل التفاح، غني بالليمون بفيتامين سي والاسكوربيك اسيد بيرفع المناعه، والخميره وخل التفاح بيرفع حمضيه الجسم، وبالتالي بتزداد مناعتك من الداخل. لكن السؤال، كم من الوقت بتستغرق الفطريات حتى انت تقدر تتخلص منها من خلال بروتوكول اليوم وحتى مع العلاجات؟ طبعا بتعتمد على حدة الالتهاب وقديش انت تدخلت، يعني متى تدخلت، بعد ما صار مستفحل يعني وتحول لهذا شيء يهدد حياتك، ولا من اوله؟ على كل لما تعرف انت وتبين اعراضه وتروح على طبيبك بده تقريبا من 3 ايام ل 14 يوم. هذا حتى تروح الاعراض الظاهرة للعين واللي ازعجتك ولتك تروح على الطبيب. لكن حتى تروح الفطريات الزايدة عندك في جسمك تحتاج تقريبا من شهر إلى 3 أشهر، وذلك حسب التزامك بالحمية الكيتونية كأساس من إيقاف السكريات، بالإضافة للمكملات اللي حكيناهم في الحلقة، وقديش نجاحك في إعادة ترميم القولون اللي هو دفاعك الأول تجاه البكتيريا والفيروسات والفطريات. واللي خايف يرجع له الفطريات وبيسأل هل ممكن ترجع لي الالتهابات الفطرية، إذا أنت بس أخذت الدواء وما عملت ولا إشي تاني هو مش رح يرجع، هو أكيد رح يرجع. ليه؟ لأنه المضاد الفطري هو قوي جدا بس مش حيقضي على كل الفطريات. فالفطريات اللي عاشت هي الفطريات اللي أكثر شراسة، فلما بيرجع لك الالتهاب الفطري بيرجع أكثر قوة وإيذاء وإيلاما من المرة اللي سبقتها، فبتضلك عايش على المضادات للفطريات المؤذية إلك إلى آخر الدار. وأخيرا، هل ممكن يكون الالتهاب الفطري خطير؟ ممكن يصير خطير إذا الواحد أهمله وما عالجه بالطريقة الصحيحة. وصول الفطريات إلى الدورة الدموية هي عبارة عن كارثة، يعني زادت الفطريات والتقرحات وتحولت لجروح عميقة، حتدخل الفطريات إلى داخل جسمك وإلى داخل الدورة الدموية، معناته حيصير في عندك التهاب فطري في أماكن ما المفروض توصلها الفطريات، داخل الكلى، داخل القلب، داخل الدماغ، داخل العين، داخل الطحال، وبالتالي بتصير خطر على وظائف أي عضو بتستوطنه. وقتها بصير المضادات الحيوية ضرورية جدا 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 تحت إشراف مستشفيات، وهي من أكبر أسباب الوفاة بالالتهابات الفطرية لما تدخل للدورة الدموية. وبنهاية حلقتنا اليوم اكتب لي بالتعليقات، هل أنت من الناس اللي بتعاني من الفطريات أو من الالتهابات الفطرية وكيف عالجتها؟ هل استخدمت الأدوية دون جدوى، الدواء ورا الدواء وعلى الفاضي، ولا استخدمت الأعشاب؟ اكتب لي الطريقة اللي عالجت فيها نفسك، خليك نستفيد أنا وياك والناس اللي بيقرأوا تعليقك مع بعض. خلينا نتناقش في كل ما يتعلق في أسئلتكم فتحت في التعليقات،
بنهاية الحلقة إذا شفت المعلومات بالفيديو مفيدة أكيد لا تبخل على غيرك بالشير، فنشر المعلومة أكيد خير وزكاة العلم نشره. وما تبخل على حالك بأنك تنضم للقناة وتكبس إشارة الجرس حتى تجيك أول بأول إشعارات كل ما يخطر على بالي فكرة مفيدة إلك. وأكيد بندعوكم تنضموا لعالمنا الرائع بالفيسبوك، عالم سمارة كيتو أند فاستنج بلانت. هذا العالم اللي بيضم أكثر من 140 ألف شخص بيلتزموا بحمية الكيتو لعلاج الأمراض المزمنة ومنها أمراض الفطريات. أكيد كل ما في الحلقة من معلومات ومصادر مثبتة بالمقال المثبتة بالتعليقات وموجودة بصندوق الوصف. وأكيد تقدروا تتابعوني على الإنستغرام وسناب شات وتويتر وكمان التيك توك. وإذا بدك معلومات إضافية عن فوائد الثوم وكيفية استهلاكه بطريقة تزيد من فرص شفائك، حط الحلقة اللي هون اللي بتحكي عن كل ما يتعلق في فوائد الثوم. بشوفكم على خير وبأمان الله.